بيديها لكل ام شهيد. يا رب تعجبكم. BMGS. يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي ظلم وحقه خده بالقلم، يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي ظلم وحقه خده بالقلم. ابني صار وفي لحظة اتقتل وقلبي كان ويا البطل لما شد القناص هناك وبدأ الضرب والرصاصة كانت في العين أو كانت جوه القلب. صار البطل وهدئ الأسوار، وقع النظام بأسبوعين فك الحصار، وخرج كل مصري هرب من كل دار وشاف رحيل النظام وعظمة الأقطار. واحنا فاكرينك مش ناسيينك لانك علامه في قلوبنا، صعب يوم نقدر نسيبك. لو في يوم نسناكي يبقى احنا مش مصريين، عشان ده ابنك اللي راح في الميادين، عشان ده ابنك ووقوفه قدام الظلم، عشان علمتيه وكنت فعلا ام، عشان انا مصري مش هسكت عن الظلم، هقول المنطقه وهقف حارب الظلم. يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي ظلم وحقه خده بالقلم. بعد اذنك ورا. يا ام الشهيد يا ام البطل، يا الناس عايز تتفرج معاكم يا جدعان. اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي ظلم وحقه خده بالقلم. وانت عارفه وموافقه بكل تاكيد ان ابنك مات عشان وطنه بقى شهيد. ده انت ام الثوره وبسببك عايشين احرار، علمتيه ربيتيه زي وجه الاخطار، بس الوجه دي نكمل المشوار ودم ابنك يا امي اللي شال من المرار. انت حد نفسه فيه رمى نفسه في النار، بيتحمل كتير وكان بيحارب الكبار. ولو جابوا لي فلوس اللي قتلوا اولادي، مفيش حاجه تغنى مفيش حاجه تريح بالي، وانت ام الثوره وعارفه معنى ايه الامجاد، ومصر لسه فاكره كل اللي فات ومش هتنسى اي واحد في يوم علشان مات. تكريمك ده من اقل الواجبات، كل سنه هتيجي هنحكي الذكريات، نفتكر ام البطل في كل الاحتفالات. يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي اتظلم وحقه خده بالقلم. يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي اتظلم وحقه خده بالقلم. نسينا بالنادي ونكتب بحق الشهيد، ردت امه وقالت ابني عند ربه اكيد. عارفه لو ابني مش شهيد يتكلم هيقول ايه؟ انه فرحان باللي عمله مش زعلان عليه. يا امي انا عارف انك زعلانه عليا، اصل بلادي دي امانه في ايديا، عشان ضحيت بدمي وكل حاجه ضد الناس اللي مفيش جراوه غير السذاجه. يا ام الشهيد ما تبكيش الفعل وسكر ما تقفليش، يا ام الشهيد ما تبكيش الجراح عشان بلدنا تعيش. عارف ان مفيش حاجه تشفي الجراح علشان صعبان عليكي ابنك اللي راح، بس ادعي ربنا وانا نادي معاكي انه اكيد في الجنه وهيكون وياكي يا ام الشهيد يا ام البطل. يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي اتظلم وحقه خده بالقلم. يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي اتظلم وحقه خده بالقلم. يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي ظلم وحقه خده بالقلم. يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي ظلم وحقه خده بالقلم. يا ام الشهيد يا ام البطل، يا ام اللي صار يا ام اللي اتقتل، يا ام اللي صابر يا ام المناضل، يا ام اللي اتظلم وحقه خده بالقلم.